الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر إله الحمد الحمد لله الذي جعل هذا يوم عيدا للأمة مسلما ووعد فيه الإحسان والمغفرة الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي ارسله الله إلى وعلم شريعته واتيا امانته ونصح الامه وكشف الغمه ولا نبي بعد صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه الذين كانوا يشدعون في الحق ولا يخافون بالله الله لوحا وسلم تسليما كثيرا كثيرا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. أما بعد فيا أيها الإخوة في الدين، اعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عواقب الإحسان، وارجاهم نيل والعفو والغفران الحديث الرسمي لغوط والسير الأقراب والأحباب والجيران كما يفعله الهنادكة والسنادكة والمغاربة وغيره من عبدة الأوثان بل هو طاعة مكبارة وقربة مقصودة تقرب العبادة إلى ربهم المنان ليس فيه ضرب الدهور والمعاصي والرقص والمخالة الشباب من الرجال والنسوان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال رسول صل الله صلى الله عليه وسلم ان لكل قبر عيدا وهذا عيدنا ومواطن مغارب وقال <سؤال> عليه الصلاه <سؤال> والسلام فاذا كان يوم عِيدِهِمْ يعني يوم فبرهم لا بهم الملائكه ملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أجيرا يوفى قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمامي وإمامي فقيضتي عليهم ثم خرجوا يعدوا إلي بالدعاء وعزتي وجلالي وكرامي وعزوبي وارتفاع مكاني لأجنبنهم يرجعون وبدل سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا له ورواه البيت فيه وقال عليه الصلاه والسلام ست من صام رمضانه ستة من شوال كان كصيام الدهر ورواه المسلم وكان النبي عليه الصلاه والسلام يكفر بين دعاء الكتب يكثر التكبير في كتبة العيدين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد، الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد، الله شيطان رجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله العظيم بارك الله لي ولكم القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم